معها برشا جو. تمنينا لو كان حلقتها تكون استثنائية، لكن للاسف الشديد ولينا نلعبوا على الشرف. ان شاء الله ما نخرجوش مبلغ هزيل، على خاطر ما قعدوا كان 25 مليون. سهيلة وين نمشي؟ مستير طبيبة 24. بعدين شوفوا ريانا، ريانا الحارة. باهي. الو، البنكة تقترح عليك وانت دليلك ملك 2 ملايين. نرفض. نرفضوا 2 ملايين. وين نمشي وين؟ مش تطاوين. تطاوين. ها؟ تطاوين. ساعة قبل ما نمشيو للتطاوين. مرحبا. اهلا وسهلا. مرحبا بسي نوري بوزيد، هكا ولا؟ لا، عبد الحميد الصيادي. سخالك نوري بوزيد، سامحني. سيدي يلا. مرحبا، منين جيت؟ صفاقس. من؟ يا ستار. اسمعني، مرحبا بصفاقس. ايش فيها صفاقس؟ وان سالتم الله فاسالوه البخت، وصفاقس اسناف ديالك ملك مزهره معاها مزهره معاها، وهكا ولا؟ شنو المشكلة؟ وين المشكلة؟ قداش ربحت؟ هو 100. قداش ربحت؟ 100 اما 50 معناتها. مع ال 50 معناتها 50 اكا هو فيها البركة. ضروك قسموا معاك بالنص، والله راجل انا غالب اخويا، 50 اكا هو، انا غالب انا غالب. شد يدك معناتها. شو نقول لك انا؟ اش تخدم؟ نعمل ميكانيكا عامة، خراطه و tourneur معناتها؟ tournage، ويعني تصليح البواخر في صفاقس؟ هو في صفاقس. المشكلة اني ما كنتش عايش انا، هذه المشكلة. عندي 4 سنين من اللي دخلت من ليبيا، 23 سنة في ليبيا. عديت 23 سنة في ليبيا. صديقي هاي مزهره معك. عديت 23 سنة في ليبيا. ليبيا صاروا فيها شوية مشاكل يا اخي، انت روحت. وطلعت زاد مشيت لصفاقس بشوية، مشيت لصفاقس بعثت SMS ربحت 50 مليون، لاباس non؟ الحمد لله. لاباس هكا ولا؟ سما سما سما. يا سهيلي. تطاوين. تطاوين العروس. عطاه ربي لك اهو. مش حظ. بس صحيح. غايب حظك. دينتي ما قسمتنيش وحظي ما خسرنيش. لا لا، راسك صحيح. راسك صحيح. بالفارغ en plus. راسك صحيح بالفارغ. ما فهمتش علاش صح في راسك هكاك. صح في راسك. والله ماكش normal معناتها. ما 7 سوايع وانا نقول لك بدل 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 بدل، حل صندوقك حل صندوقك حل صندوقك. 7 سوايع وانا مش عوادي نقعد هكا. حظ. قعدت معاك 7 سوايع وانا اقول لك بدل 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 بدل، ما فهمتش علاش شديت صحيح. قلت خي حظ. ها؟ مش دخل الحظ، وانا اقول لك بدل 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 وانت ما كمش juste فهمني شنو اللي في مخك. معناتها 7 سوايع وانا اقول لك بدل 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 بدل، معناتها من التليفون نتاعو عرفت هو يضحك وشيخ. نخدم متراصص مش يزي في البارك، ليش زعما على دار ما كتبش مكتوب ولا غير. وقلت لك حل صندوق، ما حبيتش حل صندوق، حل صندوق تشوف فيه وين نمشيو. زاوي صابون اخضر مزمار دينار الصندوق نتاعك. صابون اخضر، خرجت بالصابون الاخضر. حظك اهو. الو، تحب تبدل توا ولا؟ لا لا، دينار كلام. دينار ولا مزمار ولا دينار؟ عفاك. تصفيخة. للأسف الشديد المتباري نتاع ليلى مرباح كان اشتر دينار. تصبح على خير الناس الكل. فرحان يزي وجوكم بالدنيا وما فات بالفلوس.